بزاف كيطلبوا ليا الملح. ان شاء الله اليوم غادي نبدا لكم بالملح ديال الدجاج. عندنا الدجاج، عندنا البصله، البيض، ال champignons، les épinards، المعدنوس، فروماج، الملحة والبزار، شي الزعفران والورقه. دابا غادي نردو الدجاج ديالنا يطيب. دابا غادي نديرو الدجاج ديالنا في الكميله، غنديرو بحال الا غنسلقوه، ولكن حنا غادي نديرو فيه شوية ديال العطريه وشوية ديال الماء باش ما يجيناش باسل. غادي نديرو شوية ديال الماء، غادي نديرو الملحة، بزار، شوية ديال الزعفران. دابا غادي نخويو على هاد الدجاج هذا. ما غنديرو فيه لا زيت لا والو، غير البزار والملحه وشوية الزعفران، وغنردو فوق العافية. دابا غادي نخليوه يطيب ونتلاقاو ان شاء الله. دابا ردينا الدجاج ديالنا يطيب. دابا غادي نردو هاد البصله هادي باش تشحر. غنديرو شوية ديال الزيت، ما نكثروش الزيت باش تشحر لينا البصله باش تعسل. انا شاعله على الدويره باش تسخن، يعني البصله كنلوحها في الكميله فيها الزيت سخونة باش ما تطلقش ليا الماء. ما كنكثرش فيها الزيت بزاف باش تتعسل البصله مزيانه. دابا غادي نخليها تعسل مزيان ونتلاقاو ان شاء الله. البصله ديالنا قبيلة ردينا تشحر ليا هادي، خصها تولي بحال هكا، ما تكثروش فيها الزيت باش تجيكم هكايا مشحر. الا كثرتو الزيت تجيكم بحال مقلية. دابا هي شفتها كيفاش دايرة. دابا نتلاقاو ان شاء الله. دابا ان شاء الله غادي نكملوا داكشي اللي بدينا، داك la mise en place اللي بدينا هي هادي. هذا هو الدجاج اللي درت فيه شوية ديال الماء والبزار والملحه، خليته توقف في الماء ديالو وفرتتو بحال هكا، واش خلطت مع ديك المريقه الاخرانية اللي بقات هو هذا. هاد les épinards درت الماء حتى غلا ودرتها فيه، ودرتها في الماء بارد باش ما تكحلش، ومن بعد صفيتها وحصرتها مزيان من الماء. الا بغيتو تشحروها شوية ديال الزبدة وفي المقله فوق العافية شحروها، ما بغيتوش بغيتو ديروها هكا ديروها بحال بحال باش تبقى لكم هكا خضرة. كندير الماء يغلى وكنلوحها، ومن بعد كنلوحها في الماء بارد. الا عندكم الثلج خلطوا الثلج مع الماء. هذا المعدنوس نقطع، هذه ديك البصله اللي شحرت اللي درتها في الزيت شحرتها هي هذه. هذا الفروماج، الفروماج يبقى اختياري، بغيتي ديروا البيض بحال l'omelette وتقطعوه وديروه، او تسلقوا البيض، ما تسلقوش تيقسح، سلقوه نص سلقه ومن بعد معشوه بشي حاجة وديروه، او لا ديروه الفروماج. يعني البيض راه كي ولد عم الفروماج بحال بحال، ديروه بحال l'omelette وقطعوه وديروه. المهم هادشي تيبقى، انا كنوريكم الطريقة اللي كندير وانتم كيبقى لكم اختيار. هذا الشامبينيون، انا تنفضل الشامبينيون ديال اللي كنشريوهم من السوق العبار، ولكن بغيتو ديرو هذا غير ديال ال boîte، شريو ماركة مزيانه، ولكن انا كنفضل الاخر. هذا البيض كنديروه باش داك الدجاج ما كيبقاش ليه ناشف. دابا غندير شي ديال البصل، ندير شي ديال الملحة لان الفرماج عندنا مالح، الدجاج طيبناه بالملحه، غنديرو غير شوية، نديرو شوية ديال البصل، دابا غادي نخلطو هادشي كامل. دابا التخليطه ديالنا ها هي خلطناها. دابا ديما انا كنسم شوية بزيت اركان، يعني كنتو نبقاو ديروا داكشي ديال النسيمه ديال دوك المواد الاخرين، اللهم ديروا زيت اركان. اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش، انا غير كنعطيكم فكرة وانتم يعني هاد البريوات ما فيهم لا زيت لا والو، يعني هما ناشفين. دابا غادي نعمروهم في هاد ال moule. حنا غادي نديرو البريوات وغنديرو هادو، ومن بعد غتشوفوا كيفاش. انا كنعطيكم الفكرة وانتم ديروا اللي بغيتو، ديروها بسطيله، ديروها بسطيلات صغيورين، ديروها بريوات، ديروها سيكار، اللي عجبكم ديروه. بنادم غياخد الفكرة ويدير اللي بغا. دابا حنا عمرناها، دابا غادي نردو هادو. هادي دهنتها بالزبده باش ما تلصقش لينا فيها الورقة. دابا غادي نسدها وغنتلاقاو ان شاء الله. دابا داك اللي كنا كنعمرو قبيلة هو هذا، درت ليه الورقة من الفوق هو هذا. هادو كنديرو هاد الشكل، هادو كنديرو هاد الشكل هذا، من بعد غادي نقطعوهم على جوج، وكنديرو هاد الشكل وكنديرو هاد الشكل، كل واحد شنو بغا يدير. دابا غادي نوري لكم كيفاش غنصاوبو هادي. كيما قلت لكم قبيلة، اللي بغى يدير شي حاجة يديرها. هاد البريوات الطوال ما تنيوش وتنيو عاد ديرو هكا، لا غلط هكا، لان الا درتو هكا وهكا تتكون جهة فيها بزاف الاقامة وجهه فيها الورقة، يعني غديروا ثنيه وحده، غادي طويو هادو وغطويو هادو وغادي تجمعوها. هنا درت شوية ديال الطحين والماء كيف العادة، يعني هي هادي، هادي هي هادي. دابا غنديرو غريوه. شوية ناشفة من الجهة الاخرى. دابا غنديرو البريوه. البريوه كيف وريت لكم ديك النهار شوية كيفاش كطويوها، ما تفوتوش الخط، طويو شوية غير هكا، ما تفوتوش هاد الخط. الا فتو هاد الخط غتخسر ليكم. راه وريت لكم ديك النهار بديك البريوات الاخرين كيفاش غادي هاي هي هادي. دابا غادي نديرو هاد الكبيرة، الورقة غنخليوها بالعرض هكا، غادي نزيد واحد شوية. هادو عندي في la carte في الخدمة كنديرهم لل client. هاد البريوات الطوال كيف قلنا ما تطويوش جوج طويات، عاد تطويو هاي هي هادي. دابا ان شاء الله هادو غادي نديرهم في هادي، غندير الفران طيب. هادو انا في الخدمة ما كنديرهمش في الزيت، بريوات كاملين كنديرهم في الفران، ولكن دابا غادي نقليوهم بالزيت باش غتشوفوا المنظر ديالهم، لان في الزيت كيجي شوية المنظر ديالهم شوية باهت، وهذا غنديروه في الفران وهذا غنقليوهم في الزيت ونتلاقاو ان شاء الله. دابا الملح ديالنا اللي بديناه هو موجود، كنديرو على هاد الشكل هادو، والشكل تيبقاو لكم. يعني درنا هادو السبيعات، درنا هادي باش عندكم دير بغيتو تحطوها في الاول عاد تحطوا الطاجين ولا شي حاجة. درنا هادو بريوات، وهادو بحال هاد الشكل دايرهم في la carte، انا في الخدمة كنعطيهم هكا لل clients بحال هاد الشكل هذا. دابا الناس اللي كيطلبوا ليا الملح، حنا بدينا ان شاء الله وباقي المزيد ان شاء الله. كنتمنى هاد الشيء يعجبكم. ما بقى لينا دابا الا ندردروا عليه المحبة والسلام من المغرب الحبيب.